السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي متابعين قناة يوميات زوجة بسيطة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. خلاص بقى رمضان خلص والعيد كمان خلص، الحمد لله. اكلنا كل الحلويات والفسيخات وكل الحاجات. زهقنا بقى من كتر التسبيكات والرزات والمحشيات. هنبتدي بقى في المعجنات. ماشي. فالنهارده بقى قررنا بقى، زهقنا طبعا من كتر الحاجات دي، يعني فكرنا ان نعمل فطيره كده على قدنا، تكون فطيره حلوه كده ولذيذه وسهله وبسيطه وكل مقاديرها عندك في البيت. يعني يا دوبك كده هتقوم من نومك 10 دقايق بالظبط هتقوم عاملاها وخلاص، وكان الله بالسر علينا. الفطيره بتاعتنا دي كانت عباره عن يعني مكونات زي ما انا قلت بسيطه وهاديه كده ورقيقه ومفيش فيها غلبه كتير، بس كانت حلوه ولذيذه والحمد لله كفت يوم وقضت يوم على راي اللي بيقولوها. ويوم عدى، واهم حاجه ان هي تكون عجبت اللي اكلوا منها، اللي هو احنا يعني، اللي هو احنا. طبعا كل سنه وحضراتكم بالف خير وسلام. ومعلش بقى الفيديوهات بتاعتي كنت قصرت فيها الايام اللي فاتت، بس ان شاء الله في جديد ان شاء الله. مقاديرنا الجميله الحلوه السهله البسيطه عباره عن ايه؟ طبعا كلنا خارجين من رمضان وعندنا الدقيق ده حاجه اكيده يعني. وعندنا بقى البهارات بتاعتنا بقى اللي كنا مستضيفينها في رمضان. فحطيت معايا كيلو من الدقيق، عليه كوبايه من الزبادي، اللي هو الزبادي الرايب يعني، عليهم حوالي كده معلقتين او 3 من لبن البودره اللي هو اللبن البودر، ومعاهم كمان شويه بابريكا، على شويه كاري، انا بحط كل ده في العجينه تمام، على شويه توم باودر وشويه ملح، ولو عندك كمون انا بحط كل ده في العجينه. وكمان اهم حاجه الزعتر. وزيت الزيتون بيخليها حاجه كده هشه كده وجميله كده. مع شويه خميره، مع شويه ملح، مع شويه سكر، مع شويه ايه تاني، كيس كده بيكنج باودر بيخليها ايه، الهشاشان بتاعها بيزيد شويه. وشويه زيت لو عندك من العاديين يعني. تمام. عجنتها كده بالشكل اللي انتوا شايفينه كده، وهسيبها تخمر معايا. بقى هنا توم على النار، هنعمل الصلصه بتاعتنا. عملتها بزيت الزيتون، حبيتش اعملها باللي هو الزيت للتاني يعني، عملتها بزيت الزيتون. وكمان قمت حاطه عليها حوالي معلقتين 3 كده صغيرين من التوم المفروم اللي احنا طبعا كنا مخزنينه من السنه اللي فاتت. وكل سنه وانتم طيبين بقى. خلاص التوم بتاع السنه دي جه، فان شاء الله هنبتدي نخزن تاني من اول وجديد توم. والبصل طلع، كل ده طلع، هنبتدي نخزنه معاكم يعني ان شاء الله على القناه. هبتديها كده لغايه ما تاخد لون اللي هو اللون الذهبي، وبعد كده هنحط عليها الصلصه بتاعتنا. انا كنت عندي صلصه كده، صلصه من اللي هي العاديه، وكمان كنت عامله صلصه ومفرزاها في الفريزر. فحطيت هنا معلقتين كده او 3 من اللي هم اللي الصلصه اللي هي المعلبه، وهبتدي احط عليهم الصلصه اللي هي اللي بتاعتنا اللي احنا مفرزينها بالشكل الحلو ده. هنضيف لها بقى بعد كده الكمون، وهنضيف بعد كده الايه الملح. لو عندك ريحان حط ريحان، يا سلام. الريحان بقى بيخليها بينقل العجين، بينقل الصلصه بتاعت البيتزا دي في حته تانية، بس الحقيقه يعني اتقال انا ما كانش عندي ريحان خالص. فان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يعني بابايا هيجيب لي ريحان، لما يجيب لي ريحان هبتدي اعمل معاكم بيتزا بالريحان. حطيت كده وهسيبها بقى تتسبك او تاخد، هي اصلا يعني زي ما انا قلت لكم ان هي مسبكه. فهبقى يعني ايه، هسيبها كده شويه على النار لما تفك كده مني، او اللي هي المجمده دي تفك. وبعد كده هشيلها من على النار، وهنحط ايه بقى. انا كان عندي اللي هو بصل كده مقطعاه طرنشات او شرايح، زي ما انتوا هتشوفوا كده. هحطه في شويه زيت على النار. ايوه، بالطريقه الجميله الحلوه المسكره السهله البسيطه السريعه دي. ومعايا شطه، ومعايا كمان فلفل اخضر، لو عندك فلفل الوان حط، ما تستخسريش في نفسك، ده انت اللي هتاكلي انت واولادك. فبصراحه انا الموجود عندي حطيته، عشان ما تقولوش يعني ايه، ده اقتصاديه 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 يعني. حطيت عليها كمان شويه ملح، وحطيت عليها شويه كمون وشويه ايه وشويه كركم، لا شويه كاري، ده كاري. وشويه بابريكا كمان عشان تديها اللون وتعزز الطعم. كمان عندي شويه بتاع دي اسمها ايه؟ هي اسمها ايه؟ حد يقول معايا. اللي هي مرقه الدجاج اللي هي البودر، حطيتها شويه على البصل. يا سلام يا سلام، ادت الخضار بتاعي شكل تاني. معايا جزرايه كده قمت بشرها، بس مش عارفه اذا كانت هي اجت ولا لا. وحطيتها على الايه، على البصل ده. انا مش عايزه البصل يحمر طبعا يعني، ولا عايزاه يتحمر ولا حاجه، لا انا عايزاه ياخد التتبيله، بس التتبيله عشان اما نحط، طبعا انتوا عارفين العجين ما بياخدش وقت كتير، خصوصا البيتزا دي ما بتاخدش وقت كتير معايا على النار. فانا كنت عايزه ادبل الحاجه واتبلها بس شويه كده. معايا بقى هنا الجبنه الموتزاريلا بتاعتي الجميله الحلوه الهاديه البسيطه الرقيقه دي، اللي ما فيش غيرها، جبنه موتزاريلا وعليها شويه جبنه ايه، جبنه رومي كده يعني. ده البواقي اللي عندك في التلاجة هاتيهم يعني، ما عادي عادي. معاكي شوكه بقى، طبعا جبت نص العجينه او اقل من نصها، لان طبعا الصينيه بتاعتي ما اخدتش.
ما خدتش شويه يعني كميه العجين كلها. وشكشكتها كده بالشوكه. انا عارفه ان واحده صاحبتها تقول لي انت الشك يا ناهي شكشوكه. انا عارفه لسانها طويل ما شاء الله، هي عارفه نفسها يعني. فشكشكتها كده بالشوكه بتاعتي، وبعد كده ايه حطيت عليها الصلصه الحلوه دي. تمام. بعد كده هنحط الخضار بتاعنا المشكل اللي انا قلت لكم عليه، اللي هو الجزر والبصل والشطه والفلفل الاخضر. ولو عندك قلت لك فلفل الوان ما تستخسرش في نفسك. حط كل اللي عندك بقى. بصي طريقه الحشو بقى زي ما انت عايزه يعني عندك صدور فراخ. اعملي صدور فراخ وحطيها طبعا، بس بعد ما تحطها على النار شويه كده وتعملها زي شاورما يعني. عندك تونه، اوكي تمام مفيش اي مشاكل. بص لو عندك اقول لك ايه، لو سجق، عندك هوت دوج، عندك اي حاجه. بص الموجود عندك الجبن بس ماشي مفيش مشاكل. انا عن نفسي هعملها بالخضار والجبن بس والزيتون والحاجات دي. فالموجود عندك والمتاح الحشو عندك يعني في ايدك في متناول الايدي يعني. اللي موجود عندك حطيه بقى. الاختياري هو اختياري، الحشو ده اختياري. جبت بقى الجبنه الموتزاريلا بتاعتي الحلوه ديت اللي هي على قدي برضو زي ما قلت لكم. وحبيت اعملها كده على الوش، وبعد كده هدخلها الفرن. انا حطيت الصينيه بتاعتي ديت في الفرن. بس للاسف اخدت مني لون. انا ما كنتش بحب، انا ما بحبش البيتزا تاخد مني لون من فوق. هي اخدت مني لون. هتشوفها انتوا في اخر الكاميرا يعني. جبت الصينيه بقى بتاعتي التانية دي وفردت حته عجينه كده او قطعه من العجين. وهبتدي بقى اعملها زي الاولانيه بالظبط زي ما انتوا شايفين كده. هشكشكها كده شكشوكه شكشوكه شكشوكه. وبعد كده هنحط عليها المكونات اللي احنا حطيناها او اضفناها في البيتزا الاولى. طبعا البيتزا دي انا ما كنتش عايزه اعملها يعني. هي اختي جت اقول اختي رودينا بنتي ما بتحبش فيها الزيتون. فبعدين قلت لها لا يعني لازم نحط زيت الزيتون، وعملت لها هي واحده من غير الزيتون خالص. خلاص عملتها كده اهي زي التانية بالظبط. وهنبتدي بقى ندخلهم في فرن على درجة حرارة متوسطة. واهم حاجة اهم حاجة ما تحطوهاش زي ما انا عملت كده. شفتوا اللون لما اخدت اللون ده. طبعا انا بالنسبه لي ما بتفرقش معايا اللون. طبعا في الوقت ده الكاميرا بتاعتي كانت وقعت، وكانت الدنيا هاصت يعني. بصوا هاصت بجد يعني. الكاميرا وقعت وهاصت. انا بحبها بالشكل ده اللي انتوا شايفينه ده. ما بحبهاش في الشكل اللي هو المتحمر. انا احب الشكل ده اللي هي تبقى الجبنه الموتزاريلا باينه عليها كده وسايحه كده. لكن الشكل ده لا، ما بتنشف في الفرن. ما بحبهاش بالشكل ده. بس بس اتاكلت يعني. اتاكلت هي كانت جميله بصراحه يعني. اللي اكل من دي قال لك ده جميله قوي متحمرشه كده من على الوش. وحلوه كده عتيله تحميصه كده وحلوه. لكن انا بحب اما باجي اكل البيتزا بحبها تكون طريه كده وهشه كده، واحس ان هي بحب يعني ايه الحاجه تبقى طعمها بتدي طعمها الاصلي. لايك بقى وشير ليوميات زوجة بسيطه. باي باي.